الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وأصلي وأسلم على خير من صلى وصام وحج واعتمر، على خير من مشى على الأرض بين الله سبحانه بمنه وفضله وكرمه أن يجعل هذه الأيام المباركة في ميزان حسناتنا جميعا، وأن يجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وأن يجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، وألا يجعل فينا ولا منا ولا بيننا ولا حولنا شقيا ولا محروما. دخلت العشر الأواخر معاشر الموحدين، دخلت خير أيام الدنيا، دخلت علينا وهي تقول لنا: هلموا هلموا، يا باغي الخير أقبل ويا باغي الشر أقصر في أهم أيام هذا الشهر. فماذا نحن صانعون حينما يبدأ رمضان ثم يمر منه 20 يوما كمر الريح؟ زي ما احنا بنقول كده، مروا هوى، مروا في غاية السرعة وفي غاية الدهشة، حينما تقف وتقول: رمضان خلاص عدى منه 20 يوم، بل اليوم خلاص أو الليلة صلينا 11 أو 21 ترويحة بالفعل. سبحان الملك، سبحان الملك. أين نحن؟ أين نحن من هذه الأيام والساعات التي تمر بنا وتقتطع من عمرنا؟ أنت الآن حبيبي في الله، يعني عمرك يمضي ويؤخذ منك، ولكن من فضل الله ومنه وكرمه علينا أن الله عز وجل يعطينا منحة، وهي ليلة القدر. 10 في شهر نتتبع فيهم 5 ليال فقط، الليالي الوترية، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: التمسوها في العشر الأواخر، في الوتر من العشر الأواخر. فهي منحة ربانية، لما نضيعها؟ كيف كان هدي النبي صلى الله عليه وسلم في هذه العشر؟ إذا دخلت العشر أيقظ ليلة، أيقظ أهله وأحيا ليلة وشد المئزر، كناية عن اعتزال النساء والتركيز الشديد والإخلاص الشديد في الطاعة. منحة ربانية، لما نضيعها؟ هذا الدين الذي جاءك غضا طريا حبيبي في الله، أنت لا تدري أن هناك أناسا ضحوا بحياتهم لكي يصلك هذا الدين. أنت لا تدري تضحية عبد حبشي أسود، ولا فضل العربي على عجمي ولا للأبيض على أسود، إلا بالتقوى. رجل ب1000 رجل، ودائما نقول رجل ب1000 و1000 بخف. سيدنا بلال بن رباح، هذا الرجل الباحث عن الحق، الثابت على الحق، الذي لو نظرت إلى قصته، هذا البطل الفذ بلال بن رباح الحبشي الذي ولد بمكة وكان من الموالي، تقدم إسلامه جدا، بدليل أن النبي صلى الله عليه وسلم لما سأله رجل في موقف قال: من معك على هذا؟ قال: معي عبد وحر، حر وعبد. ووقتها كان من اللي أسلم به؟ سيدنا أبو بكر فقط وسيدنا بلال. فأول من أسلم من الموالي هو سيدنا بلال، وهو ليس من العشرة المبشرين بالجنة في الحديث، لكنه بشر بالجنة. هذا الرجل، هذا الصحابي الذي شسع نعله بآلاف بل ملايين ممن يدعون أنهم يناصرون الإسلام، هذا البطل المغوار سيدنا بلال بن رباح، الذي كان يوضع الصخر على صدره فيبكي من الألم وفي شدة الحر، حتى كانوا يتركونه للصبيان يجرونه في الشوارع، وهو ثابت على قول أحد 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 أحد. يقول أبو بكر الصديق رضي الله عنه لما رأى هذا الأمر، لما رأى بلال وهو في هذا التعذيب، فيرسل النبي صلى الله عليه وسلم له. يعني شوف حل البلال، لازم هذا الصحابي الجليل ما يعاني كل هذه المعاناة. الأمر أصبح سيئا للغاية، كان من المستضعفين من المؤمنين، وكان يعذب حين أسلم ليرجع عن دينه. لذلك يقول بعض رواة الأحاديث: كل عذب وكل تم معه محاولات الإقصاء عن الدين، فكلهم قال ما يريدون إلا بلال، إلا بلال. وكان الذي يعذبه أمية بن خلف، كما يروي ابن سعد في الطبقات. يعني كل اللي كانوا بيعذبوا كان بيجي عليهم وقت يبقوا يعني التعذيب أخذ منهم ما أخذه، لكن بلال لم يكن أبدا، لم يكن أبدا ليرضخ. تعال نشوف سيرة سيدنا بلال. هو بلال بن رباح الحبشي مولى أبي بكر الصديق، كنيته أبو عبد الله. روى الإمام مسلم في صحيحه عن أبي أمامة قال:
عمرو بن عبسة السلمي: كنت وأنا في الجاهلية أظن أن الناس على ضلالة وأنهم ليسوا على شيء وهم يعبدون الأوثان، فسمعت برجل بمكة يخبر أخبارا، فقعدت على راحلتي فقدمت عليه فإذا رسول الله صلى الله عليه وسلم مستخفيا جراء عليه قومه. النبي صلى الله عليه وسلم كان هينا لينا مع الصحابة، لم يكن جالس في صولجان وهيلمان والناس مش قادرة لا، كان هين لين مع أصحابه رضي الله عنه. فتلطفت حتى دخلت عليه بمكة فقلت: ما أنت؟ قال: أنا نبي. قال: وما نبي؟ قال: أرسلني ربي. قال: وبأي شيء أرسلك؟ قال: أرسلني بصلة الأرحام وكسر الأوثان وألا يوحد الله، وأن يوحد الله لا يشرك به شيء. قلت: فمن معك على هذا؟ قال: حر وعبد، ومعه يومئذ أبو بكر وبلال. فقال الرجل: إني متبعك. الله، الله على الإنصاف. بعض الناس تقعد تكلمهم في مسائل في الدين أو تشرح لهم شروحات أو تقول لهم مواضيع، فتكون النتيجة إن حضراتهم إيه؟ يأخذهم العزة بالإثم، تأخذهم العزة بالإثم. يقول لك أصل الشيخ فلان قال، أصل العلامة فلان قال، أصل دار مش عارف الإفتاء قالت. طب يا سيد الفاضل، والنبي والصحابة قالوا إيه؟ مش عايز يرجع عن كلامه. هؤلاء الكفار، شوف ده راجل كافر رجع للنبي ناقشه مناقشة عقلانية محضة، مناقشة فيها إنصاف. أنت إيه؟ قال له: أنا نبي. نبي إزاي؟ أرسلني الله. أرسلك بإيه؟ بكسر الأوثان وصلة الأرحام. حاجة عقلية منطقية. الراجل نفسه يقول لك: أنا كنت في الأول مقتنع إن موضوع الأوثان ده حاجة بايظة، حاجة غلط، حاجة ما تنفعش. فلما دخل النبي صلى الله عليه وسلم معه في حوار مقنع، توصل إلى ماذا؟ توصل إلى الذي يجب أن يصل إليه الرجل المنصف. يا أهل الأمة ونحن في العشر الأواخر، أنصفوا يرحمكم الله. كونوا منصفين مع أنفسكم ومع غيركم، مش مطلوب غير كده، أن نكون منصفين مع أنفسنا ومع غيرنا. فقال الرجل: فإني متبعك. لكن الشاهد أن كان أول من أسلم من الموالي كان سيدنا بلال، وأول من أسلم من الرجال كان سيدنا أبو بكر كما يعلم الجميع. طيب، ابن سعد يروي عن مجاهد كما في الطبقات الكبرى قال، يقول: أول من أظهر الإسلام 7: رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبو بكر وبلال وخباب وصهيب وعمار وسمية. فأما رسول الله صلى الله عليه وسلم فمنعه عمه. احنا قلنا قبل كده يا جماعة، الإسلام أو إنك تصدح بالحق لازم يكون لك سند، وفيكم بارك، لازم يكون لك سند، لازم يكون لك ظهير. الله عز وجل يقول: لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد. نبي من أنبياء الله عز وجل يقول ذلك: لو أنا لي قوة عشان تنصروا اللي انا بقوله، زي ما بيطلع دلوقتي الدعاة الحق ويحاولوا يتكلموا بالحق ويقولوا بالدليل وقال الله وقال الرسول، بس مفيش قوة، مفيش عزة، مفيش منع وراهم، بتتهافتهم الألسنة ومفيش دعم، وإلى الله المشتكى. فلذلك أقول: منع النبي صلى الله عليه وسلم عمه أبو طالب. أما أبو بكر فمنعه قومه، وأخذ الآخرون فألبسوهم أدراع الحديد ثم صهروهم في الشمس حتى بلغ الجهد منهم كل مبلغ، فأعطوهم ما سألوا. فجاء كل رجل منهم قومه بأنطاع الأدم فيها الماء فألقوهم فيها وحملوه بجانبه إلا بلالا. يعني جابوهم وصهروهم وطشوهم في المية، عذاب ما بعده عذاب، حتى يصل لنا هذا الدين غضا طريا. يا أمة الإسلام، عودوا إلى دينكم. نحن في العشر الأواخر الآن انوي توبة، الآن انوي أوبة وعودة إلى الله عز وجل، الآن انتوي أنك سترجع إلى ربك، الآن انتوي أنك ستستغفر الله عز وجل عن كل ما بدر منك. وكلنا عصاة وكلنا مذنبون وكلنا أصحاب ذنوب وكلنا يعلم الله عز وجل بنا، لكن ربنا سبحانه وتعالى بيعطيك منحة. ليلة القدر خير من 1000 شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر. ممكن تكون الليلة دي، ممكن واحنا قاعدين بنتكلم يا جماعة، اللي مركز إن ليلة القدر ليلة 27 فقط، هذا قول يعني له متجه، قول قوي، ما قلناش حاجة، لكن لا يمنع إنها تيجي في أيام تانية، والأدلة على إنها بتتنقل هي أقوى الأدلة. ليلة القدر مش لازم تبقى 27، لا، ممكن تيجي في الايام، اي ايام تانية، بل بعض العلماء قالوا ممكن تيجي في الايام الزوجيه. خلي بالكم، لان بيقول لك اما نيجي نحسبها وتريه من اخر الشهر، يبقى الوتر هنا زوج هنا. واحد تاني يقول لك: طب احنا السنه دي صايمين في مصر، الكويت مش صايمه مثلا معانا مثلا.
طب الليل القدر دي بتاعتنا ولا بتاعتهم ولا ايه؟ فهي متنوعة. عايز تقول يا شيخ عايز تدربكنا؟ لا، مش عايز ادربكك، عايز اقول لك العشرة الاواخر كلها اسد في الدعوة، اسد في العبادة. غير كل ليلة ليك صدقة وليك زكاة وليك أمر بالمعروف والنهي عن المنكر وليك صلة أرحام وليك دعوة بظهر الغيب لأخيك المسلم وليك أمر بالمعروف ونهي عن المنكر وليك عيادة مريض وليك إنفاق في سبيل الله، ليك كل ليلة في هذه العشر الأواخر. 10 أيام في السنة. احنا لسه كنا بنقول رمضان امبارح. انا يا جماعه والله انا اقول لكم حاجه غريبه جدا، انا كل يوم اروح اصلي الفجر في المسجد اقول للامام انا مش لسه مصلي معاك الفجر من 5 دقائق؟ هو انت ايه بتصلي الفجر 15 مره في اليوم؟ والله العظيم شعور بينتابني كل ما اروح اصلي الفجر، احس ان انا لسه الموقف ده حصل من 5 دقائق، ده انا لسه خارج من المسجد مصلي الفجر في 5 دقائق. الايام بتمر بسرعه رهيبه. العشر ايام دول هيمروا بسرعه، لكن هتملاهم ايه؟ هتحط في صحيفتك ايه؟ هتبقى مع المبشرين بالجنه او غير المبشرين في حديث العشره لكن بشروا في احاديث تانية؟ بلال ده مبشر بالجنه، مبشر بالجنه. اسمع النبي صلى الله عليه وسلم ماذا قال له. قال النبي صلى الله عليه واله وسلم لسيدنا بلال: يا بلال، حدثني بأرجى عمل عملته، قل لي إيه أفضل حاجة عملتها في الإسلام، فإني سمعت دفا عليك بين يدينا في الجنة، وفي رواية سمعت خشخشة عليك في الجنة. قل لي يا بلال. طب ما النبي طبعا رؤيا الأنبياء حق، فالنبي لما يقول أنا سمعت صوت طرقعة الله يعزكم النعل بتاعك أو الحذاء بتاعك في الجنة، يبقى النبي صلى الله عليه وسلم شهد لبلال بإيش؟ بالجنة. اللهم اجعلنا جميعا من أهلها يا رب، وألحقنا ببلال وعمار، ألحقنا بأبي بكر وعمر وعثمان وعلي، ألحقنا بطلحة والزبير، ألحقنا بسعد بن أبي وقاص وأبي عبيدة بن الجراح، سعيد بن زيد، ألحقنا بكل صحابتك الكرام يا رب العالمين. يا رب لا تحرمنا من مجالسة النبي صلى الله عليه وآله وسلم وصحبه الكرام والأنبياء العظام. يا كريم يا حنان يا منان، لا تحرمنا يا رب من ذلك. اللهم أدخلنا الجنة في أعلى عليين، أدخلنا الفردوس الأعلى من الجنة مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. فهذا لا يعني لا يستصعب عليك يا الله، فأنت الغفور الكريم الودود الحليم. إن قرأنا امبارح قصة هذا الرجل قصير، ما سجد سجدة ولا ركع ركعة، لكن بشر بالجنة. ما فيش حد هيبشرك دلوقتي، بس انت اصدق الله عز وجل. قصير في لحظة صدق دخل معركة صدق مع نفسه، العلماء يقولوا لم يكمل نصف نهار مسلما، وشهد له النبي صلى الله عليه وسلم بالجنة. أنا جاي أبشرك، أنا جاي أبشرك أحبتي في الله. ممكن ندخل الجنة على عمل بسيط. أمنا عائشة تقول: لو أني أعلم أن الله يقبل مني سجدة واحدة ما سجدت بعدها، يعني كنت اضمن ان السجده اتقبلت انا داخله في الجنه. وانا مش جاي هنا من المرجئه اقول لك هو عمل بسيط وهتخش الجنه ومية مية، لا. انت بتبقى ماشي على منوال السلف الصالح وعلى نهج الصحابه، وبتعمل صح في عمل بسيط خالص. النبي صلى الله عليه وسلم: ان الرجل لا يلقي بالكلمه من رضا الله لا يلقي لها بالا فتبلغ به في النار ما تبلغ، وان الرجل لا يلقي بالكلمه من سخط الله لا يلقي لها بالا فتهوي به في النار 70 خريفا. كلمه ممكن تقلك في الجنة، وكلمة ممكن تنزلك في النار. فبالتالي حبتي في الله لا تضيعوا هذه الفرصة، فرصة اشرب بق شيء. بالمناسبة أنا كنت عايز أقدم جواب شكر اللي اخترع الشاي ده واللي اخترع البيبسي دايت بصراحة، الاثنين عندهم بصراحة. طيب، سيدنا سعد بن أبي وقاص كما يروي الإمام مسلم في صحيح يقول: كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم 6 نفر، فقال المشركون للنبي: اطرد هؤلاء لا يجترئون علينا. قاعد كده والمشركين معاه النبي صلى الله عليه وسلم، فقالوا له: احنا ناس عليا تلقى، احنا عارفين ان المشركين مشكلتهم الرئيسه ان النبي جه سحب البساط من تحت رجليه. مسيلمه الكذاب كان على وشك ان هو يعين ملكا عليهم في الاوس والخزرج. فلما جه النبي صلى الله عليه وسلم، وطبعا النفس البشريه التي تطمح دائما في السياده والزعامه وكذا وكذا، فكان الامر اللي هو ايه ابتدى ينقلب على النبي صلى الله عليه وسلم فقط لانه هو ايه، لانه هو عايز المنصب. طيب، هؤلاء الكفار لما قعدوا مع النبي وقعد مع 6 من هؤلاء النفر، قالوا له: خرجهم. مين ال6 دول؟ قال: كنت وأنا وابن مسعود ورجل من هذيل وبلال ورجلان لست أسميهما، يعني مش فاكر اسمهم. يقول: فوقع في نفسه صلى الله عليه وسلم ما شاء الله أن يقع، فحدث نفسه. سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم قعد يفكر، يعني طب أخدهم على كلامهم
طب كلامهم صح، طب كلامهم غلط، طب اديهم فرصة عشان ان انا اتكلم معاهم، يمكن يكتروا، يمكن يكونوا مكسوفين يتكلموا قدام هؤلاء. فانزل الله تعالى: ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه. هؤلاء مفخرة لا يطردون. الكافرين يطردوا، المشركين مع السلامة، إنما هؤلاء لا يطردون. هؤلاء لا يطردون. طيب سيدنا بلال بقى لما النبي صلى الله عليه وسلم سأله: بأرجع عمل عملته يا بلال فإني سمعت دفا عليك في الجنة، سنة الوضوء اللي احنا كتير قوي بنغفل عنها. قال: يا رسول الله، ما عملت عملا أرجع عندي أني لم أتطهر طهورا من ليل أو نهار، في ساعة ليل أو نهار، إلا صليت بذلك الطهور ما كتب لي أن أصلي. يحدث أعزكم الله فيتوضأ ثم يصلي بهذا الطهور أو بهذا الوضوء صلاة. وهذا الحديث رواه الإمام البخاري ومسلم. البخاري ومسلم. هختم بآخر حديث كده عشان أنا مش عايز أطول، عايزكم تقروا قرآن وتتعبدوا كتير وتعملوا طاعات كتير. يروي لنا الإمام الترمذي في سنن حديث جميل قوي عن بلال. يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لقد أخفت في الله وما يخاف أحد، ولقد أوذيت في الله وما يؤذى أحد. يعني كان هو لوحده اللي على ظهر الأرض النبي. ولقد أتت علي 30 من بين يوم وليلة وما لي ولبلال طعام يأكله ذو كبد إلا شيء يواريه إبط بلال. الله أكبر. إيه الجمال في الحديث ده؟ إن النبي صلى الله عليه وسلم بيقول وهو على الحق إنه أوذي وخاف وكان بيعاني وهو على الحق. دي واحدة. التانية: النبي صلى الله عليه وسلم بيشرك معه بلال، هذا العبد الحبشي، هذا العبد الحبشي في الحديث. بيقول: ومالي أنا وبلال. يعني أنت دلوقتي لما يجي مثلا هقول رئيس مجلس إدارة الشركة اللي أنت شغال فيه يقول لك: أنا مشيت أنا والموظف اللي اسمه أحمد مصطفى معايا، يا سلام عليا، ده أنا هطلع بابار ديلي، ده أنا محدش يقدر يكلمني، ده رئيس مجلس الإدارة كان ده كان رئيس معايا، ده كان بيكلمني، لا ده بيقول له: أنا وبلال. تالت حاجة: الزهد والقناعة. يلي قلبينها في رمضان مفرمة طعام، يلي قلبينها مفرمة طعام. رمضان مش للطعام والشراب أبدا أبدا أبدا. فيجي النبي صلى الله عليه وسلم يقول لك: أنا وبلال ليس معنا إلا ما يواريه إبط بلال. يعني هيخبي إيه تحت إبطه؟ هيخبي إيه؟ وجبة قد إيه ولا أكل قد إيه؟ ولا شيء. زهد وقناعة. ومع ذلك لم يرتدوا عن دين الله عز وجل، لا الصحابة ولا الأنبياء. طريق الدعوة إلى الله مليء بالأشواك، طريق الجنة مليء بالأشواك. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: حفت الجنة بالمكاره وحفت النار بالشهوات. باختصار، فحضرتك دلوقتي عايز تدخل الجنة، عايز تبشر بالجنة زي ما النبي صلى الله عليه وسلم بشر بلال، اعمل زي بلال، اعمل زي العشرة المبشرين اللي قلنا. الجنة ليست حكرا على أحد. حبيبي في الله، أخي وأنت في العشر الأواخر، أر الله من نفسك ما يجعل الله عز وجل، وهو القادر ونحن لا نتألى على الله، ما يجعلك أقرب لأن تبشر بالجنة. بشرني الله وإياكم بالجنة، وبلغنا ليلة القدر، وبلغنا قيام ليلة القدر وصيام رمضان. جعلني الله وإياكم من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا، وانصرنا على القوم الكافرين، وانصرنا على أعدائك أعداء الدين. آخر حاجة، اوعى تنسى طول العشر أيام دول: اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته.